السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بصحة جيده. اليوم تاني جينا نزورو في واحد المحل ديال المفروشات في طنجه. الصراحة هذا المحل شحال من مرة شاركت معكم وغادي نزيد نعاود نشاركو معكم، حيت اصلا انا ان شاء الله راني فرشت الدار ديالي كاملة من عندهم، وان شاء الله غادي نشارك معكم الموديلات اللي عندهم ونشارك معكم كلشي. اللي بغات شي حاجة راه كنخلي النمرة ديال التليفون باش انكم الا بغيتو تواصلوا معاهم، وفي نفس الوقت راه غادي نخلي لكم البلاصة فين كاينين. هنايا بنات الطريق ديال بيت الصحافة مسنانه مدينة طنجه. المهم البنات هنايا باقي في الطريق، يعني باقي ما وصلتش. كما كتشوفوا هنايا البنات هذا هو الطريق ديال بيت الصحافة كما كتشوفوا. هذا الطريق ملي كطلع هنايا تما كاينه سوق مسنانه. كما كتشوفوا تما البنات واحد supermarché تما حداهم كاين هذوك المفروشات اللي قلت لكم. صراحة البنات ما تندموش، التعامل عندهم زوين وعندهم على اثمنه زوينين، اثمنه مناسبة. كما كتشوفوا هذا هو supermarché اللي قلت لكم، حدا هاد supermarché كاينه هذيك المفروشات. كاين هاد العمارة هنايا يلاه كتبنى، المهم en face هاد العمارة. ها هما فين جاو، هذا هو المحل ديالهم البنات، ها هو المحل. صراحة عندهم كلشي زوين، اي حاجة بغيتوه كاين عندهم. كاينين هاد الطبالي صراحة واعرين كما كتشوفوهم، كيزيدوا طوالو. بغيتوها صغيرة كتكون صغيرة، بغيتوها طوال كطوال. شفتوها؟ كاين هادو حتى هما مثل الخشب. صراحة عندهم كلشي زوين، الصالامونجيات واعرين كما كتشوفوا. وعندهم البنات حتى التريات، ها هما التريات جميع الانواع، عندهم التواب ها هما، الخاميات حتى هما عندهم البيرويات. ها هما الصالامونجي. كاينه هاد الكريسه حتى هي واعرة. كيبيع حتى اللي بغات تفرج في بيت نعاس ولدها ولا بنيتها. كاينه هاد الكونه البنات شفتوها، الصراحة كلشي زوين. وكاينه حتى الزواقات، هيدا الديكورات ديال الحيط، وكاين الديكورات ديال هيدا. كاينه هادي حتى هي زوينة هادي. المهم البنات كاينين هاد الدروج هايدا، الا بغيتو تطلعوا تشوفوا الفوقي تاني، يعني كاينين ثلاثة طاجات لتحت والوسط هنايا، وكاين الفوقي هنايا. المهم كاين جميع اي حاجة كتخص فراش تاع الدار. المهم انا دابا نطفي الضو، ما عرفتش غيبان لكم ولا لا. فات.